اللهم لك الحمد حمدا طيبا طاهرا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد نعوذ بعفوك من سخطك ونعوذ برضاك من غضبك ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك اللهم هب لنا من لدنك عملا صالحا يقربنا إليك اللهم لا تفضحنا بين خلقك ولا بين يديك اللهم لا تفضحنا بين خلقك ولا بين يديك اللهم اجعلنا من عبادك السعداء اللهم أكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وانصرنا ولا تنصر علينا اللهم اكفنا شر السلب بعد العطاء والحرمان بعد الرضا اللهم اكفنا شر ما أهمنا من الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.